ترونسبارمي معناه يورينا هاد الزرق اللي وراه أو صورة وراه أو إلى آخره. إذا هنا غادي نكليكيو على هاد ليماج ونمشيو للفورما وغنمشيو هنا لي كولور وغادي نلقاو هنا كولور ترونسبارونت نكليكيو عليه وغنمشيو ليماج برون يعني كنوريكو على إما هنا بحال مرة وحدة وغتلاحظوا أنه تلونوا كلهم مبيضين ونفاليديهم مباشرة. هنا غوكولوري ليماج لا هذا درنا السؤال تسناو. هنا بوغ ريدويغ لا بوند نوار سوتيي إذا كان بوند نوار كون نوار دون لا بارتي سوبيريور إذا هادي غونيي ليماج. إذا هنا غادي نكليكيو على هذا ونمشيو فورما وهي غونيي. إذا كلمات واضحة باينة. إذا هنا حنا درتي غنية ولكن خصك تنقصها شوية يعني غاديك غيدويغ واحد النسبة زيد بركة كليكيو على برا باش يبان لينا الفرق. ها هي نقصات نفاليديو ندوزو الرابع. الرابع فيه 5 ديال الأسئلة. هنا dans le graphique, changer la disposition générale du graphique, lui appliquons la mise en forme 9. هنا غادي نكليكيو على الجرافيك. يعني من الأفضل تكليكي هنا في هذا باش يكون الجرافيك كله سيليكسيون الجرافيك كامل. غنمشيو ل ديسبوزيسيون كرياسيون. نعم هنا ديسبوزيسيون دي جرافيك. إذا كنهضرو على هادو اللي هنا. هنا أسهل حاجة في الجرافيك هو أنه لي ستيل ولا الميزون فورم مرقمينهم ما كاينش الأسماء. إذا هنا غتقراو هنا تقيلها كونيكسيون باش تقرا هنا هاي ميزون فورم 1. إذا 2 3 4 5 6 7 8 9 هذا هو 9. كاين 10 ديال ميزون فورم. غنكليكي عليها هذا هي تغيرات وغادي نديرو فاليدي ما ريبونس. السؤال الثاني هنا ستيل كذلك ديال الجرافيك. إذا غنكليكي عاوتاني وغنمشي كرياسيون هادي ستيل ونحسب تلقى 19. يعني هنا بالنسبة لنا 1 2 3 4 5 6 7 8 إذا 16 17 18 19. ها يعني تقيدات 19 لأن خفنا متبانش. إذا هو تغير وغادي نفاليدي ما ريبونس. هنا sur la diapositive 2 insérez un tableau de 4 lignes et 3 colonnes. إذا هنا لي طابلو هما هادو. إذا 4 لين لاحظوا خصكم تبعو وحدة بوحدة و 3 كولون. إذا الكولون نورمالمون الفوق ولكن نردو دابا على هاد القضية. أوكي sur la diapositive numéro 3
انسيغي ان دياغرام و ان جرافيك سمارت ارت. اذا دياغرام هو هذا سمارت ارت هنا. اذا غنكليكيو عليه وغنمشيو تيب اورغانيغرام قبل ما نكونتينيو دون لا كاتيجوري هيرارشي. اذا هنا نمشيو للكاتيجوري هي الاولى وغادي نبحثو فيها. غادي نلاحظو هنا اورغانيغرام وغندير اوكي صافي وغادي نفاليدي ما ريبونس. هنا l'organigramme sur l'organigramme de la diapositive numéro 3, supprimer un élément, par exemple celui qui est inutile. عندنا هذا كاين جوج طرق، اما نسبريميوه بالكلافي، دابا فاش سيليكسيونا غنضرب سيبريم غادي تحيد، وكاينه طريقه اخرى كندخل ليه من هنا. اذا من الافضل نديروها بالكلافي يعني بسرعه، ما بغيناش نضيعوا الوقت. اذا ها هو تمسحات ونديرو فاليدي. الوقت بهاد التقنيه مشى بزاف. نديرو عندنا كونيكسيون شويه حتى انا خدام غير بموديم. هنا كاين اسئله بزاف. اذا تلاحظوا ان الباوربوينت باش تجيب داك الارقام هي هذيك كيبغي شويه ديال السرعه. هنا numéroter toutes les diapositives de la présentation sauf la première. اذا هنا كنهضروا على انسيرسيون. هنا كاين نيميرو دو ديابوزيتيف، نيميرو دو ديابوزيتيف. اذا نختاروا نيميرو دو ديابوزيتيف، ولكن هنا ما بغيناش نكري با اذا هنا سوف لا بروميير. اذا هنا ما بغيناش الاولى، اذا كتسمى الاولى هي لا ديابوزيتيف دو تيتر. اذا هنا نو با افيشي سور لا ديابوزيتيف. هنا ابليكي بارتو صافي. هنا راه ترقموا، الا شفتوهم من هنا راه ترقموا، كاين الارقام هنا ونفاليديو. Modifier le thème actuel en lui appliquant les couleurs du thème promenade et les polices du thème verbe. Puis enregistrer le dans le dossier document thème sous le nom thème uni. إذا هنا سؤال شوية طويل، إذا لي تيم كاينين في كرياسيون. إذا هنا باش ما نغلطو في السؤال لاحظوا موديفي لو تيم، بأن لو تيم اكتويال غنخليوه. علاش غنخليوه؟ لأنه لو أنه قالك موديفي لو تيم يعني نمشيو نبدلوه بواحد تيم آخر، ولكن هنا اون لوي ابليكون يعني هاد التيم هذا غادي نغيرو فيه فقط لي كولور و لي بوليس. إذا هنا غنخليو هذاك التيم ما نقيسوش ونمشيو هنا لو كولور ديالو نطلبو منا. إذا خصني نبين هادشي، إذا لي كولور بروموناد. إذا غندير هنا كانوا غيبون غادي نردهم بروموناد. بي كاينة لتحت، إذا هي هادي كنكليكي عليها ومن بعد تيم فيرب بوليس. إذا في كذلك لتحت. إذا هي هادي. من بعد اونجستري لو دون لو دوسي دوكيمونتير. إذا هنا الخطأ اللي كيوقعوا فيه الإخوان هو أنه كيدير فيشي وكيحاول يسجلو في فيشي، وهذا خطأ. هنا لاحظوا هنا كيهضر لك على التيم، اونجستري لو تيم. غادي تجي هنا. إذا هنا هاد التغييرات اللي غيرتيها خصك تسجلها في لي تيم. إذا هنا اونجستري لو تيم أكتيف وغتسميه تيم اوني. إذا هنا اوني، إذا مدرتش إسباس نديرها فوالا. إذا هادو هما لي تيم إلا لاحظتوهم. ثم
غادي enregistrer ندير valider ma réponse. هنا utilisation du masque de diapositive، هذا من أصعب سؤال كاين في هذا. حاولت الإجابة عليه مرارا بمجموعة من الطرق ولكن لم أستطع حقيقة الإجابة عليه، ومن هذا المنظر ألجأ للإخوان اللي يعني يساعدونا في هذا السؤال هذا. إذا appliquer le masque urbain sur toutes les diapositives et appliquer la disposition diapositive de titre sur la diapositive numéro 1. إذا أول حاجة كنمشيو للافيشاج وغادي نلقاو ماسك دي ديابوزيتيف. إذا كنكليكيو عليها، والماسك دي سيزي يعني كدير شي حوايج اللي ما باقيش كيغيرهم حتى شي واحد. إذا هذا الماسك دي سوزي بغيت تدخل ليه واحد التيم. إذا مشيتي دابا إذا هذا لي تيم، غندخلو لي تيم ديالو. إذا كتلاحظوا أن هذا أوربان، ها هو أوربان، الآخر اللي حداه بغاو واحد أوربان، ها هو كيف مكتوبة هنا. إذا لاحظوا غادي تبان. مبغاش تبان لينا مشكلة هاد الكونيكسيون. ها هي. إذا هنا ما مستعملش، حنا بغينا نستعملوها. إذا غنديرو هنا نبدأ نقول ليه ها هو التيم دار، ما طلعتش، خصها تطلع. بلاتي سمحوا لي، غادي أول حاجة غادي نديرها هي نرجع لهاد الأولى وندير تيم. إذا أول حاجة ندير هادي واحد أوربان وندير كونسيرفي. لاحظوا فاش يوقع التغييرات على الباقي اللي يتلونوا هادو كلهم دار لهم هداك التيم. كيبقى السؤال هو هاد ابليكي لا ديسبوزيسيون ديابوزيتيف دو تيتر سور لا ديابوزيتيف نيميرو 1. هذا ما عرفتش إذا غندوزو لهاد السؤال تنشوفو الإخوان. إذا أول حاجة نديزاكتيفيو المود دو ماسك. إذا هو داز راسو. ندوزو سؤال آخر. هنا insérer une section entre les diapositives 4 et 5, donner le nom détail à cette section. هنا insérer une section entre les diapositives 4 et 5. إذا هنا غادي ندخلو هنا entre 4 et 5، بمعنى أنها غادي تشد لينا 5. غنكليكيو على 5، نمشيو لاكوي، وغنديرو سيكسيون اجوتي ان سيكسيون. إذا كتلاحظوا أنها جات ما بين 4 و 5، ومن بعد غادي نديرو نكليكيو هنا ونديرو غونومي لا سيكسيون ونكتبو فيها ديتاي. نديرو غونومي، هاهي تكتبات صافي، ونأكتيفيو نفاليديو نوتخ. هنا insérer d'un clip audio ou vidéo sur la dernière diapositive. إذا هذه sans utiliser la commande d'insertion objet, insérer un vidéo nommé caméra située dans dossier unique exercice. La vidéo devra être lancée automatiquement lors du diaporama. إذا هنا نديرو insertion، ناخدو